بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا حماة العقيدة الإسلامية، أحذركم من دعاة التشبيه في هذا العصر، وهم الوهابية الذين يشبهون الله بخلقه تحت ستار اتباع السلف، والسلف منهم براء. فقد قال ربنا عز وجل: ولم يكن له كفوا أحد. فالله ليس له شبيه ولا نظير. لذا قال الإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنه: مهما تصورت ببالك فالله بخلاف ذلك. هذه عقيدة أهل السنة والجماعة. وأما ما يقوله الوهابية من أن لله رجلا وقدما في الحقيقة، فهذا تشبيه ظاهر. وما حقيقة القدم وما حقيقة الرجل إلا هذا العضو المخصوص، إلا هذا العضو المشتمل على اللحم والمخ والعصب. نعم، لقد شبه الله تعالى بخلقه ووصفوه بما لا يجوز وصفه، وأثبتوا له ما نفاه الله عن نفسه بقوله: ليس كمثله شيء. ولم يرد إطلاق هذا على الله لا في القرآن ولا في الحديث. فقولهم له رجل في الحقيقة وقدم حقيقة، فهذا تشبيه ظاهر ولفظ مبتدع لا يوافق ما عليه السلف الصالح. وأما ما ورد في الحديث من أن الجبار رب العزة يضع رجله في النار، فمعناه الفوج الذي يقدمه الله إلى النار. يقال رجل من جراد، أي فوج. فالفوج الذي يملأ الله بهم النار وهم يأجوج ومأجوج، هم آخر فوج يملأ الله بهم جهنم، فتقول النار: اكتفيت اكتفيت. وأما قول هؤلاء فيما زادوه افتراء على رسول الله وعلى دين الله من أن لله رجلا حقيقية وقدما حقيقية، فهذا تشبيه ظاهر لا يختلف في هذا اثنان من العقلاء. واسمعوا إلى زعيم من أكبر زعماء الوهابية في هذا العصر، وهو ابن عثيمين، حيث يقول: فإن الله تعالى تكفل للنار بأن يملأها، لأملأن جهنم من الجنة. فإذا دخلها أهلها وبقي فيها فضل وقالت: هل من مزيد؟ وضع الله عليها رجله فانزوى بعضها إلى بعض وامتلأت بهذا الانزواء، وهذا من فضل الله عز وجل. إذن نحن نؤمن بأن لله تعالى رجلا وقدما، حقيقة ولا غير حقيقة؟ حقيقة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، يقول الله تعالى في القرآن الكريم: فلا تضربوا لله الأمثال. ويقول عز وجل: ليس كمثله شيء. ويقول سيدنا المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام البخاري وغيره: كان الله ولم يكن شيء غيره. معناه في الأزل لم يكن إلا الله تعالى،
لم يكن مكان ولا جهة ولا عرش ولا فضاء ولا جنة ولا نار ولا سماء ولا أرض. في الأزل لم يكن إلا الله تعالى، والله عز وجل هو الذي خلق المخلوقات. فكما كان قبل المكان والجهة بلا مكان ولا جهة، فبعد أن خلق المكان والجهة لا زال كما كان بلا كيف ولا جهة ولا مكان، ولا يتغير عما كان سبحانه وتعالى. وكما كان في الأزل لا يقال فيه داخل في العالم ولا خارج عنه، ولا متصل بالعالم ولا منفصل عنه، فبعد أن خلق العالم لا زال كما كان سبحانه وتعالى. فقد صرح علماء المذاهب الأربعة من شافعية ومالكية وحنفية وحنابلة أن الله سبحانه وتعالى منزه عن الاتصال والانفصال، فلو كان متصلا بالعالم لكان له أمثال لا تحصى، ولو كان منفصلا عنه لكان له أمثال لا تحصى. ولكن الحق يقال ما قاله علماء السلف الصالح: إن الله سبحانه وتعالى منزه عن الجهة والكيف والمكان. صرح بذلك الإمام أبو حنيفة رضي الله عنه، وهو من علماء السلف الصالح. وأما المشبهة الذين يشبهون الله تعالى بخلقه فقد نسبوا الجهة إلى الله، وجعلوا الله عز وجل يشبه خلقه بوجه من الوجوه. وغاية ما عندهم أنهم يقولون إن نفيكم للجهة يستلزم نفي الرب، وهذا كلام لا يقبله عاقل، فالله تعالى كان قبل الجهة موجودا بلا جهة، فكما صح عقلا وجوده قبل الجهة بلا جهة، يصح عقلا وجوده بعد الجهة بلا جهة. فالجهة مخلوقة، والله لا يحتاج إلى خلقه سبحانه وتعالى. وأما قولهم لا نعلم أحدا غير متصل بالعالم ولا منفصل ولا فوقه ولا تحته إلا العدم، يقال لهم هذا قياس فاسد، هذا قياس شيطاني، أنتم قستم الخالق على المخلوق. ويقال لهم كذلك: هل علمتم في الشاهد حيا سميعا بصيرا قادرا متكلما إلا وهو ذو لحم ودم؟ فهل تنسبون هذا إلى الله يا أيها المشبهة؟ هذا وقد صرح الإمام أبو حنيفة والإمام الشافعي والإمام مالك والإمام أحمد بتكفير من نسب إلى الله تعالى الجهة. نقل ذلك عنهم الإمام القرافي المالكي، وابن حجر الهيتمي الشافعي، والحافظ العراقي، وملا علي القاري الحنفي، وغيرهم. نسأل الله الثبات على عقيدة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأما المبتدعة الوهابية فقد شبهوا الله تعالى بخلقه ونسبوا إليه الجهة، وهاكم ما قاله أحد زعمائهم وهو ابن عثيمين. أما الآخرون فنقول لهم إن نفيكم للجهة يستلزم نفي الرب عز وجل، إذ لا نعلم شيئا لا يكون فوق العالم ولا تحته ولا يمين ولا شمال ولا متصل ولا منفصل إلا العدم.